جالنا سؤال على اليوتيوب وجالنا سؤال على تيك توك وجالنا سؤال في كذا مكان، خصوصا ايه المطلوب من الواحد علشان يبقى تكنيكال رايتر ويقدر يقدم في الشركات الكتيره. طيب احنا لسه في الانجليش، برضو عايز اسالك يعني شويه نصايح لو حد الانجليش بتاعه معقول، ازاي يوصل بيه للدرجه اللي تاهله فعلا ان هو يقدم على شركه من الشركات دي. هو السؤال على رأي احمد السقا صعباني شويه، لان انت دلوقتي بتاخد الوظيفه كباكج. طيب محمد برضو بيسال، بيقول هل هي المرتبات دي بجد؟ يا مساء الفل، انا كنت وعدتكم ان انا هجيب ناس شغاله ريموتلي من البيت علشان تحكي لنا هي اشتغلت ازاي ولقت الوظيفه ازاي، وكمان هنسالهم على كل الاسئله اللي انتوا سالتوها وعايزين تعرفوا منهم الاجابات. معانا النهارده واحد هيقدم لنا نفسه، هو شغال ريموتلي بقاله كذا سنه، هنعرف منه. فتعالوا هنساله النهارده الاسئله، اي سؤال هيجي في بالك او سالته لي انا هساله له، كلهم الاسئله مجهزه قدامي. فتعالوا نشوف ضيفنا النهارده. ازيك يا محمد؟ كله زي الفل الحمد لله. الحمد لله. عرف الناس بيك الاول. انا محمد هشام خفاجه. الغالبيه العظمى في مصر عارفيني بإتش. في مكان اخر عشان اتربيت في السعوديه عارفيني بخفاجه. متزوج واعول وبس، يعني دي المعلومات الاساسيه. طيب حلو جدا. طب قول لي انت شغال ايه؟ انا حاليا شغال جروث سبيشالست. بس البوزيشن ده لسه انا جديد فيه. بقالي شهرين ونص. بس السنه اللي فاتت كلها على بعض اشتغلت تكنيكال رايتر. السنه اللي فاتت؟ السنه اللي فاتت مظبوط، من شهر 12 لتقريبا شهر 11. حلو جدا. يعني انت النهارده هتبقى معانا كتكنيكال رايتر مش مظبوط. جروث سبيشالست. لان الفتره الاكبر اللي اشتغلتها كانت جزء كبير منها كان تكنيكال رايتنج. طيب احكي لنا، بدات الشغل ريموتلي ازاي وامتى؟ بدأت شغل ريموتلي عن طريق واحد صديق عزيز ليا، اسمه أحمد النجدي. اتصل بيا، كنت بره، فبيقول لي في عندنا شغل في الشركة طالبين حد بيكتب دوكيومنتيشن وهيعمل شوية حاجات تانية جنب الدوكيومنتيشن. فبناء عليه قال لي بعت لي السي في بتاعك. كانش عندي انترنت كونكشن. غلبت جدا على ما تحصلت على انترنت كونكشن عشان اقدر ابعت له السي في. بعت له السي في، قدمه. حصل وعملت اول انترفيو اتش ار انترفيو، الحمد لله عديته. التكنيكال انترفيو كان بسيط جدا. انا ما كانش عندي خلفيه عن ووردبريس قويه، كنت عارف حبه حاجات بس ما كنتش اقوى حاجه في ووردبريس. التكنيكال انترفيو كان بسيط لحد كبير، والتاسك اللي خدتها علشان يقدروا يقيسوا بيها انفع او لا ما ينفعش، كانت تاسك بسيطه جدا. طالب مني ان انا اكتب دوكيومنتيشن، فعلا مش فاكر ايه الحاجه بس كانت حاجه بسيطه. عملت التاسك دي و I got the job. كان فعلا بالبساطه دي. طيب ده كان سنه كام او من امتى؟ ده 2016، بدايه 2016. يعني ده انت اشتغلت 2016 كدوكيومنتيشن سبيشالست؟ mainly documentation زائد شوية حاجات تانية جنبيها. كانت ليها دعوة بان انا مانج بروجرام، كان فيه ان انا ببعت ايميلز، ان انا بوضح بعمل انترنال ورك فلوز لتيم كان اسمه compatibility تيم. ف يعني الجزء الاغلب من الشغل كان documentation. طيب للناس اللي مش عارفه ووردبريس، واحنا مش عايزين نشرح او نخوض في يعني ايه ووردبريس او الكلام ده كان عباره عن ان بتكتب دوكيومنتيشن لمنتج معين، مش كده؟ مظبوط. ايا كان المنتج ده، احنا مش ده اللي احنا عايزين نعرف عنه، ولكن احنا عايزين نعرف هل في فرق ما بين الدوكيومنتيشن سبيشالست والتكنيكال رايتر؟ في اوفرلابنج اكيد، او الاثنين مسمى لنفس الحاجه تقريبا. لان شوف، انت لو هنقعد ندور على دوكيومنتيشن سبيشالست ايه الديفينيشن بتاعها، وتكنيكال رايتر ايه الديفينيشن بتاعه، وان التكنيكال رايتر ده سب فيلد من البيزنس رايتنج، مش دي الفكره. قد ما التكنيكال رايتر راجل في الاخر وظيفته الاساسيه جدا انه يبسط المعلومه. ساعات بيبقى الاند يوزر مستخدم عادي جدا، ساعات بيبقى الديفلوبر، ساعات بيبقى بيكتب internal workflow عشان التيم يمشي بطريقه معينه او على بروسيس معينه.
regardless ال definitions التكنيكال رايتر او الدوكيومنتيشن سبيشالست either or، لان هتلاقي نفس الشغلانه دايما في اسماء كتيره جدا. بالظبط. حط الاسماء على جنب خالص وخليك في كور الشغل. كور الشغل دايما هيبقى ان انت في فيتشر جديده او في حاجه جديده في السوفت وير، بلجن بقى، ثيم، ايا يكن. ولو انت شغال في شركه هوستنج هتكتب عن الهوستنج and so on and so forth. بس خلينا نركز انا كنت شغال بكتب دوكيومنتيشن لبلجن. فكل ما بيحصل مثلا ان البلجن بتاعتنا بتبقى compatible مع بلجن تانية او ثيم تانية، كانت وظيفتي الاساسيه ان انا اشرح التو برودكتس دول بيشتغلوا ازاي مع بعض. تمام جدا، واضح جدا. طيب انا دلوقتي عايز اسالك سؤال، بس خلينا ناجله كمان شويه خلاص، وعايزك تحكي لي يوم الشغل بتاعك عامل ازاي. انت راجل شغال ريموتلي من البيت، احكي لي يوم الشغل عامل ازاي. اوكي، خلينا نبتدي من ساعه ما بقعد على المكتب. قبل المكتب بيبقى فيه نسكافيه لازم تاخده، تقعد على المكتب عشان تفوق كده وتصحصح. اول حاجه ببتدي بيها ان انا بتشيك سلاك ده الابلكيشن اللي احنا بنتواصل من خلاله مع بعض كتيم في الشركه، سواء مع الناس اللي في الديبارتمنت نفس الديبارتمنت بتاعتي او ديبارتمنت تانية. بتشيك سلاك عشان ممكن في احتماليه كبيره جدا يبقى في حد طالب مني حاجه، فده ليه توب برايورتي، عشان لو ما كانتش الحاجه دي مهمه كان ممكن يفتح لي بيها تيكت او تاسك عشان ابتدي اشتغل فيها. دي اول حاجه في اليوم. بعد كده ببتدي ابص على الايميلز بشكل عام. في تاسكس اكيد، النوتيفيكيشنز الخاصه بالتاسكس بتيجي على الايميل، ف بتبتدي تشوف والله دي تاسك جديده عندي، والله ده مثلا كنت باعت تاسك لحد يكمل عليها بحيث انا هاخد الشغل بعديه. فده الايميل جالك ايميل والله من حد من بره الشركه بترد عليه وان سو اون سو فورث. سو مينلي بيبقى سلاك، بريبلاي على الناس اللي عايزه مني حاجه. بعد كده الايميل. بعد كده ببتدي بقى يوم الشغل الفعلي بتاعي. يوم الشغل الفعلي كل شركه لازم بيبقى فيها بروجكت مانجمنت سوفت وير ايا كان اسمه، اسانا، تريلو، يو تراك، جيرا. ده مش الهدف، بس المهم ان انت شغلك كله بيبقى موجود على البروجكت مانجمنت ابلكيشن او سوفت وير ده. التيكتس او التاسكس او البروجكتس بتبقى انت عارفها، لان انت بتبقى اسايند للتاسك دي او البروجكت دي، فبالتالي انت عارف انت محتاج تعمل ايه في التاسك، لان التاسك بيبقى ليها ديسكريبشن واضح جدا، اللي هو والله احنا عندنا الفيتشر الفلانيه دي هنعمل لها ريليس، المفروض يحصل لها ريليس خلال اسبوعين، فمحتاجين ان انت تحضر دوكيومنتيشن ليها، تبتدي تابديت الدوكيومنتيشن بتاعتنا بالمعلومات الجديده للفيتشر دي. ده مينلي الفلو. بتفضل يعني خلصت تاسك معينه بتروح تشتغل على تاسك ثانيه، بتروح تشتغل على تاسك ثالثه. بس جميل جدا. طيب جالنا سؤال على اليوتيوب، وجالنا سؤال على تيك توك، وجالنا سؤال في كذا مكان، خصوصا ايه المطلوب من الواحد علشان يبقى تكنيكال رايتر ويقدر يقدم في الشركات الكتيره. طيب تكنيكال رايتنج لازم يبقى عندك سيت اوف سكيلز كتيره جدا. على سبيل المثال، لا مش على سبيل المثال، هو في واحده اساسيه جدا. طبعا بما ان احنا مش متحدثين باللغه الانجليزيه، مش اللغه الام، ضروري جدا ان يبقى الانجليزي بتاعك كويس جدا. الانجليزي بتاعك كويس جدا يعني ايه؟ عندك جرامر، فوكاب محترمين جدا، تقدر تعبر عن نفسك عن طريق الكتابه بشكل كويس. لو الانجليزي مش موجود ده خلاص مش هتقدر تكمل بعد كده. تاني حاجه هو اسمه تكنيكال رايتر، فبالتالي انت لازم تكون تعرف تكتب. مستواك في الكتابه شكله عامل ازاي مش مهم قد ما انت عندك الحد الادنى بتعرف توصل معلومه عن طريق الكتابه. بس لو انت الكوميونيكيشنز كلها بتاعتك عباره عن الناس مش فاهمه انت بتكتب ايه، يعني مثلا بتبعت لواحد صاحبك حاجه على الواتساب مش فاهم منك اي حاجه، لا انت عندك مشكله في الرايتنج سكيل، ما بتعرفش تكوميونيكيت ثرو رايتنج، فدي مشكله كبيره. تالت حاجة بعد ان انت بتعرف تكتب وبتعرف تتواصل بالكتابة، ان انت تبقى عارف الاندستري اللي انت هتشتغل فيها تكنيكال رايتر. بمعنى انا دلوقتي تكنيكال رايتر في الووردبريس ايكو سيستم،
عارف يعني ايه ثيمز، عارف يعني ايه بلجنز، عارف التكنولوجيز اللي جوه الويب شكلها عامل ازاي، فاهم اس اي او، فاهم سكيورتي. لو ما عنديش النولج دي كلها هعاني جدا كتكنيكال رايتر. ليه؟ لان تخيل مثلا جيت وقررت انا بكره الصبح ان انا اشتغل تكنيكال رايتر في شركه معدات طبيه، او في فيلد من الانجينيرنج مختلف. في ترمينولوجيز كتيره هتبقى ناقصاني، في نولج كامله انا مش عارف يعني. اوكي انا عندي انجليزي كويس، عندي رايتنج سكيلز كويسه، بس انا مش فاميليار بالاندستري دي، فطبيعي جدا ما اعرفش اكتب عنها كويس، او عشان حتى لو عندي البيزكس اللي في الاول دي هيبقى صعب جدا ان انا اكتب عنها، او هبقى بطيء جدا في ان انا بروديوس كونتنت او دوكيومنت تشرح اي حاجه، عشان عندي جاب او لاك في الجزئيه بتاعت الاندستري نفسها. ده واضح دلوقتي، ده واضح ان انا هبقى شاطر جدا في الكتابه، ان انا بعرف اكتب انجليش كويس جدا، وان انا ابقى فاهم المجال اللي انا فيه. طبيعي. طيب التعامل مع الناس او في الميتينجز، الكلام بتاعي في الانجليش ايه المستوى المطلوب؟ قصدك هنا بنتكلم على اكسنت او طريقه برونونسيشن معينه ولا؟ بالظبط ده قصدي. مش مهمه بالدرجه. يعني لو هنقول تكنيكال لازم اكون بعرف اكتب بنسبه 100%، اكون بعرف اتكلم انجليش، اعرف اتكلم بنسبه كام في المية؟ القدر الكافي بحيث الناس يفهموك. دي الاجابه. حلو. طب والاكسنت؟ مش مهمه نهائي. مش مهمه نهائي نهائيا. واضح مش مهمه نهائي. لان انا كنت بتكلم قبل كده بقول ان ده مش تريقه، ولكن الناس من اسيا، الناس من فيتنام مثلا، الانجليش بتاعهم هم ربنا خلقهم ان لسانهم ما بيعرفش يطلع الانجليش كويس، هم اتربوا على لغه معينه، فالانجليش حروفه نفسها صعبه عليهم. فبتقعد معاهم في الميتنج او بتقعد لازم تركز 100%. ومعلش بنجلاديش او هندي، انت لو اي شركه موجوده احنا اشتغلنا فيها بتلاقي كميه ناس من اسيا او من شرق اسيا، اكتر من نص الشركه، والانجليش بتاعهم مالوش علاقه بالامريكان او بالبريتش، فالاكسنت ضايعه، ولكن بيعرفوا يكتبوا كويس جدا. فهو ده اللي احنا بنتكلم فيه. يمكن الجزئيه الاهم هو طالما الشخص اللي قدامي فاهم انا عايز اوصل له ايه. انا بتكلم في ميتنج، ده يكفي ريجاردلس انت بي وبي والقصه دي، لا دي مش مهمه تماما. بغض النظر يعني مش فكره اسيا، عندك ناس من اوروبا والاكسنت بتاعتهم قويه جدا، عندك الروس الاكسنت بتاعتهم، فريجاردلس انت منين. يمكن احنا كمصريين الاكسنت بتاعتنا اللي هي بتسمعها اللي بتقدر تميزها مصري جدا، مفهومه جدا بالنسبه للناس اكتر من مناطق تانية. طيب احنا لسه في الانجليش برضو، عايز اسالك يعني شويه نصايح لو حد الانجليش بتاعه معقول، ازاي يوصل بيه للدرجه اللي تاهله فعلا ان هو يقدم على شركه من الشركات دي؟ هو السؤال ده صعب بالنسبه لي لسبب بسيط، ان انا ربنا رزقني ان انا كنت في مدرسه كويسه جدا، فالتعلم اللغه الانجليزيه بالنسبه لي كان اكاديمي بحت. الحاج والحاجه خاصه كانت مركزه معايا جامد في الموضوع ده، مركزه معايا بأنهي طريقه. فوكابلري، كلمه جديده عدت عليك لازم تبقى عارفها، ما ينفعش كلمه تعدي عليك مرتين. يعني دي من النصايح اللي انا عايز اديها للمتعلمين اللغه الانجليزيه. ما ينفعش كلمه تعدي عليك مره والتانيه وفي تاني مره لا ما بقاش عارف الكلمه. يعني حتى النصيحه دي بقولها لاولادي ازاي. طيب مينلي هي اللغه بشكل عام فيها جزئين: جرامر، ده اللي بيدي لك الستراكشر بتاع الجمله، التكوين بتاع الجمله، والفوكابلري الكلام نفسه. بادئ انت لازم يبقى عندك البيزكس جدا بتاعت الجرامر. هتقول لي اجيبها منين؟ هقول لك اعمل سيرش، انت فاهم ازاي؟ على جوجل هتلاقي بدل ريسورس 1000 ان انت يبقى عندك البيزكس، تنسز، بارتس اوف سبيتش، المواضيع الكتيره. انا مش عايز اخش في موضوع بالتحديد، بس لازم يبقى عندك البيزك شكله عامل زي، شكلها هتبقى عامل زي قاعده معينه، وبعدين امثله كتير عليها. يعني الباست تنس امتى استخدمه، البريزنت بروجريس، ريجاردلس امتى استخدم انهي تنس في انهي جمله عشان ادي انهي معنى. فجرامر
ده حتمي، يعني ما فيهوش فصال. فوكابلري ممكن تاكواير نيو فوكاب عن طريق الافلام. بسمع كلمه جديده في فيلم، والكلمه وقعها حلو على الاذن. يعني انا فاكر مثلا كلمه مرسينريز سمعتها في فيلم عجبتني جدا، اللي هو يعني ايه مرسينريز، روح. يعني ايه مرسيدس؟ يعني ايه مرسيدس مرتزقه، ففيلم اكشن فطبيعي. في كلمات كده لما بتسمعها من حد بتحس الكلمه واو، انت فاهم، انا عايزه افهم، اعرف الكلمه دي معناها ايه. عشان الكلمه تثبت معايا كنت بفرض الكلمه في وسط كلامي، مع ان يعني مرسيدس ملهاش اي دعوه بالموضوع، بس انا هستخدمها عشان تثبت معايا. ممكن تعمل ايه تاني؟ لينا صديق مشترك بشندي عامل فيديو على ازاي تقوي الانجليش. الفيديو ده جميل لانه كان بيتكلم مثلا ان انت ممكن تقوي جدا الانجليش بتاعك عن طريق ان انت تتكلم مع ناس اكتر، وده حقيقي جدا. لان كل ما استخدمت اللغه عشان تعبر عن نفسك، وبتسمع ناس بتعبر عن نفسها بطريقه معينه، بتبتدي انت تلقط عشان اعبر عن نفسي او عشان اقول نفس الحاجه اللي انت قلتها هقولها بالطريقه دي. اقرا، ما بقولكش اقرا كتاب، اقرا ارتكل في حاجه انت حاببها. يعني ما تاخدش نفسك في الحته بتاعت ان انا كتاب جرامر بقى وكل الجرامر في الدنيا، لا، اقرا في حته انت حاببها بحيث تتفرج على الاستراكشر بتاع الجمله شكله عامل ازاي. بشكل عام كمتعلم يعني كليرنر، انت مطالب بان انت تركز في كل حاجه انت بتعملها. عملت اي حاجه تانية غير كده، انت فاهم ازاي، اللي هو بقرا وانا زهقان او بقرا وانا لا القي بالا، مش هتحصل حاجه. بالظبط زي ما تقول، خلي هدف عندك بتسعى له، اللي هو انا عايز اشتغل في شركه ريموتلي من البيت، فبتعلم ده علشان بتعلم الانجليش علشان اوصل للمرحله ان انا اعرف اقدم في شركه من الشركات دي. طيب بما ان جبنا الشركات، ايه هي الشركات اللي الواحد ممكن يقدم فيها على التكنيكال رايتر، او نوع الشركات؟ ما هو هنا بقى تيجي الفكره. انا بشوف ان الاصعب، مش متاكد من ده، بس الاصعب ان انت تكون عارف الاندستري او عارف التكنولوجي. يعني انا كراجل الباك جراوند بتاعتي كلها مثلا ميديسن، طب، والجزء ده ما ينفعش اجي اشتغل في الاي تي والسوفت وير، لان ما عنديش ادنى فكره عنه، هيبقى صعب جدا. فبالتالي لو في شركه ايا كان المكان بتاعها فين، متخصصه مثلا في الاجهزه والمعدات الطبيه، وانا الباك جراوند بتاعتي معدات طبيه، زائد الانجليزي بتاعي كويس، زائد بكتب كويس جدا، اقدر اروح اقدم في الشركه دي على الوظيفه دي بحكم الباك جراوند بتاعتي وبحكم السكيل سيت اللي بتؤهلني ان انا بقى تكنيكال رايتر. والله انا الباك جراوند بتاعتي في التك، مش شرط في ووردبريس، ممكن والله انا راجل فاهم هوستنج كويس جدا، ده ملوش دعوه بووردبريس تماما، هو ليه علاقه بس ده ديفرنت فيلد. انا كويس جدا وشاطر جدا في ان انا ازاي سيت اب سيرفرز اند سو اون اند سو فورث، فلا اروح اشتغل في شركه هوستنج، يعني اروح اقدم على في شغل في مجال الهوستنج في الشق ده. انا كويس جدا في الاس اي او، حلو جدا جميل. اكتسب الخبره البسيطه اللي انت محتاجها في ووردبريس، واعرف الاس اي او بلجنز او الاس اي او تولز في ووردبريس شكلها عامل ازاي، واروح اشتغل كتكنيكال رايتر في الحته بتاعت الاس اي او اند سو اون اند سو فورث. جميل. يعني هي اي شركه، بس انت تكون بعيدا عن الانجليش خلاص، تكون في المجال بتاع الشركه دي، او عارف عن المجال ده، او تتعلم عنه. ايذر يعني يعني هنا الفكره، انت ممكن ما تبقاش عارف اي حاجه عن المجال، بس عندك الباشن ان انا عايز اعرف عن ده، عايز اعرف عن التصوير والمونتاج والكلام ده كله، فهروح ممكن اشتغل في شركه طالبه دوكيومنتيشن في الجزء ده. لان انت في الاول والاخر اول دوكيومنتيشن احنا تعرضنا لها في حياتنا كان اسمها زمان كتالوج، هات الكتالوج. اليوزر مانوال هو ده شكل من اشكال التكنيكال رايتنج، مش شكل، هو فعلا ده التكنيكال رايتر اللي بيكتب الكتالوج. فانا لو كانت الباك جراوند بتاعتي قويه جدا في الكاميرات، هروح اشوف اذا كانت الشركات المصنعين للكاميرات طالبين شغل التكنيكال رايتر عشان يكتب اليوزر مانوالز بتاعتهم ريموتلي. طب لو شلنا المرتب من المعادله وجات لك نفس الوظيفه في مصر،
تقبلها؟ هو السؤال على رأي احمد السقا صعباني شويه، لان انت دلوقتي بتاخد الوظيفه كباكج اول ان اول، المرتب، البنفيتس. يعني مثلا معظم الشركات اللي بتشتغل ريموتلي ليها ما بتقدمش ميديكال كفرج، ما عندكش تأمين صحي. شركة في مصر هتقدم تأمين صحي. آه، آم، ال- مش عارف السؤال سألت صعباني. صعباني قوي. طب تاني اجاوب عليه تاني. ماشي. طيب، لما انا ده رايي شخصي، ببص على وظيفه معينه ببص عليها كباكج اوفرول. انا قبل ما تكلمني وتقول لي ان الشركه عندنا عايزين محتاجين دوكيومنتيشن سبيشالست او حد يكتب دوكيومنتيشن، كنت بدور في ان انا ابقى راجل سيلز بتاع ريل استيت، لان كان الهدف بالنسبه لي ده بكل صراحه. كنت راجل عايز اتجوز، فبالتالي السالري بتاع السيلز كريل استيت كان مش اقوى حاجه، بس كانت عينيا على الكوميشن. في الفتره دي او في الوقت ده كان مهم جدا بالنسبه لي الجزء المادي. فلو كان لو كنت اشتغل تكنيكال رايتر بنفس السالري في مصر جدا، لو مش بنفس السالري لا، ما كنتش هشتغل ده. طيب يعني خلاص خلينا نصيغ السؤال بطريقة تانية. لو جات لك نفس الشغلانة دي في مصر بنفس المرتب، هتنزل تروح الشغل كل يوم وتشتغل ولا تشتغل من البيت؟ هنا الفكرة ان انا ما كنتش جربت الشغل ريموتلي قبل كده، كنت هقبله. بس لو جات لي الشغلانة دي بعد يعني دلوقتي دلوقتي بمرتب على 10-20%، نفس المرتب، هقعد في البيت. ليه؟ ايوه هو ليه؟ هي في ليه؟ هي السؤال اهو، في ليه؟ هنا الفكرة ليه. بص يا سيدي، كوميوتنج عشان اروح واجي من الشغل، في عندك وقت، مجهود، فلوس. الوقت رفلي لو انت ساكن جنب الشغل جدا، بنتكلم ايه، ساعة ونص رايح جاي، ده لو انت قريب من الشغل. بالظبط. طيب ده كده ايه، ساعة ونص رايح جاي طاروا من اليوم. بروح الطاقة بتاعتي، انا عشان كنت ساكن في حدائق الاهرام وشغلي كان في التجمع وكنت بروح بموتوسيكل، فانا بروح الطاقة بتاعتي كانت بتبقى خافته خلاص، مش قادر. فعشان تقول لي ان الكوميوتنج شكله كده بعربيه وهاخد ساعتين في الطريق رايح وساعتين في الطريق جاي، 4 ساعات في اليوم، دول انا كنت ممكن اشتغلهم واطلع انتاجيه. لا، انا اشتغل ريموتلي بيحافظ على المجهود. بنتكلم وقت ومجهود وفلوس. انت اكيد هتتنقل من نقطه الف لنقطه ب بفلوس، سواء كانت مواصلات، سواء كان عربيه، سواء كان موتوسيكل، هتدفع فلوس. من كل النواحي لا، اشتغل من البيت، مع ان ليه عيوبه بس نزل. طيب انت جبت سيرة العيوب. في ناس كتير بتتأثر من الشغل في البيت جسديا ونفسيا. ايه تعليقك ونصايحك لانك شغال انت من 2016، احنا 2023، 7 سنين، فاكيد انت تجنبت الحاجات اللي الناس تجنبتهاش وقعت فيها. طيب قول لنا بقى. طيب، الفيزيكلي عشان بتشتغل من البيت، فبالتالي انت ما بتتحركش بالقدر الكافي. حتى الحركه بتاعت ان انت تنزل السلم، تركب عربيتك، تدور، تروح الشركه، تطلع من دور لدور، تروح من ديبارتمنت لديبارتمنت، ما زال في حركه. على عكس البيت، اقصى مشوار هتروحه من المكتب للمطبخ عشان تعمل كوبايه شاي وترجع. ف فيزيكلي للاسف انا عندي المشكله دي وما زالت قائمه، مش عارف حلها. طبعا جت فترات كتيره في النص كنت بحاول اعمل ثوره على نفسي. انت اكيد عارف، اروح جيم وما اعرفش هجري في الشارع واعمل الحاجات الجميله دي. ده للاسف لحد دلوقتي ما مش عارف اعالجه، لان انا نمط الحياه بتاعي بقى شكله ان انا قاعد في البيت معظم الوقت. ايه اللي يخليني اتحرك؟ غلط. انصح اي حد لسه بيبتدي في شغل، يعني معظم الناس المشتركين ما بيننا اللي ابتدوا شغل ريموتلي بعدينا، انا ما كنتش بسيبهم. نصيحتي ليهم انزل كل يوم. انزل كل يوم، انزل اعمل اي حاجه، ما تقعدش في البيت فولي. لان انا ممكن يعدي عليا اسبوع، 10 ايام، مش 10 ايام بس اسبوع ما اتحركتش من البيت، ما خرجتش من باب البيت. الشق النفسي. ايوه. الشق النفسي
لو انت متعود تنتراكت مع ناس كتيره جدا وفجاه لقيت نفسك قاعد في اوضه لوحدك، شاشه قدامك، وهو ده العالم بتاعك بتاع الشغل، ممكن يجي لك صدمه جامده جدا ان ازاي ناس كتيره برضو اصدقاء مشتركين احنا عارفينهم ما استحملتش ده باي شكل. وده حصل ايام الكورونا. الناس اللي اشتغلت من البيت، في ناس تعبت مرض يعني. حقيقي عشان اوفر كم السؤال دلوقتي ليه؟ بسم الله ما شاء الله. الوظائف بقى، ايوه. هنا الفكره، انا بحاول قدر المستطاع اعمل احسن وركينج انفايرمنت ممكن اعمله في البيت، جميع وسائل الراحه الممكنه. ما ينفعش الكيبورد ابقى مستاء منه 1%، ما ينفعش الماوس، ما ينفعش الشاشه. لازم ابقى مرتاح جدا في السيت اب بتاعي، الكرسي بتاعي لازم يبقى مريح جدا. ده الجزء بتاع الراحه. لو انا بحب مثلا اسمع مزيكا وانا شغال، اعمل كده. لو انا زهقت من قعده البيت خلاص مش طايق نفسي، تعالى يا احمد عايزين ننزل نروح نشتغل، تعالى اشتغل عندي، اجي اشتغل عندك. مع ان برضه ما بنعملش ده كتير، بس ما زال دي كلها حاجات لو عملتها هتطلع من الخانه بتاعت ان انت مش مرتاح نفسيا. بس ارجع اقول، انا خدت بالي جدا ان في ناس اشتغلت ريموتلي وما جاش معاها الموضوع. هو مش معمول لكل الناس يعني. انت فاكر ان يا سلام مش هروح شغل وهرجع واربع ساعات وخمس ساعات في اليوم، بس في نفس الوقت لو قعدت في البيت حرفيا بتتجنن، لدرجه ان في ناس ما بتكملش الشهر. بنتكلم اسبوع واتنين، لا انا مش قادر يا عم، انا مش هقدر اكمل في القصه دي. طيب احنا جبنا سيره الكورونا تاني، فبنجيب الاسئله اللي ليها علاقه بايه، بالكلام اللي بنقوله. طيب بعد الكورونا، برضه فيديو لسه نازل، اخر فيديو في القناه كنا بنتكلم ان المنافسه بقت شديده جدا على الوظائف الريموتلي. لان قبل كده كان الناس بتدلل، أو انت مثال واضح ان في الشركه بيكلمونا عايزين حد، هاتوا لنا حد يشتغل ريموتلي، مع ان الوظيفه كانت معموله على الويب سايت بقالها كتير. طيب الناس او الواحد يبقى ازاي ستاند اوت، يبقى مميز؟ شوف، عندك اكسبيرينس، عندك خبره، بتفرق جدا. لان انت لما بتروح يعني مثلا اشتغلت في شركه معينه عدد سنين، سنتين ثلاثة أربعة خمسة، بتروح لشركة تانية فبتقول لهم لا أنا جاي من باك جراوند، أنا شغال ريموتلي، عندي خبرة كويسة جدا في الشغل اللي أنتوا طالبينه. فده بيديك إدج، يعني بيخليك أفضل من المنافسين بتوعك. طب افرض أنت أول مرة تبنتريت الماركت ده، لازم تستخدم الحيل، تريكس اول ذا واي. بمعنى انت دلوقتي ما عندكش خبره تماما في مجال ما عندكش خبره سابقه او سابقه اعمال في مجال التكنيكال رايتنج او ووردبريس او ما الى ذلك. انا هتكلم على الجزء بتاع التكنيكال رايتنج، وانت ممكن تاخد المثال ده وتعمله اسقاط ايا كان الشغلانه اللي انت عايز تقدم عليها. انا ممكن مثلا عايز اروح اشتغل في مايكروسوفت، عايز اروح اشتغل في جوجل. هروح خلاص انا راجل الانجليزي بتاعي تمام، بكتب تمام، اموري دي تمام، عملت اللي عليا، جاء وقت ان انا ابتدي اقدم في شغلانات. بدل ما اروح احط السي في بتاعي الاكسبيرينس بتاعتي صفر، لا هخش داخله مختلفه شويه. اقوم رايح على الدوكيومنتيشن بتاعت الشركه المعينه دي، وابتدي اشوف قصور فيها. سواء كان القصور ده والله سكرين شوتس مش افضل حاجه، طريقه الشرح مش افضل حاجه، في معلومه ناقصه هنا. هقوم واخد الدوكيومنت دي وانا هرجع اكتبها من اول وجديد تاني، طبعا بتلافى كل الاخطاء اللي عندهم، وهبعت لهم اقول لهم والله انا حابب ان انا فولفيل البوزيشن اللي انتوا موجود عندكم ده، وانا كنت خدت بالي ان والله الدوكيومنت دي عندكم فيها قصور، او الدوكيومنتيشن بتاعتكم بشكل عام فيها قصور، بحيث ابقى راجل اوبجكتيف موضوعي جدا. انا بنتقد نقد بناء، وبوريهم ازاي الدوكيومنتيشن دي ممكن تبقى افضل، ازاي الدوك دي ممكن تبقى افضل. بدلهم بي دي اف، بدلهم جوجل دوك، مش مهم الفورمات، المهم ان انا بوريهم ان انا ازاي ممكن اخلي الدوكيومنتيشن بتاعتكم من الشكل الوحش شويه ده للشكل الافضل ده. فده حاجه هتجذب الانتباه الريكروتر، اللي هو لا مش الراجل جاي عايز يشتغل والسلام، ده يعني تكبد عناء ان هو يلف لفه على الدوكيومنتيشن بتاعتنا، وشاف القصور اللي فيها وبي بي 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 وادالنا دوكيومنت بتتلافى الاخطاء بتاعتنا. ليه ما غيروش يعني؟ فين الغلط؟ خصوصا لو كانت الدوك اللي انت مقدمها دي فعلا كويسه.
ده بيعلي نسب. نفس الفكره في كل حاجه. انت لو انت ديفلوبر هتروح تشوف الكود حاجه معينه، والله لا انتوا لو عملتوها بالشكل ده هيبقى افضل. فده دايما بيخلي عندك ايدج عن بقيه الكومبيتيشن. طبعا ده بخلاف ان انت عامل كل حاجه صح، السي في بتاعك مظبوط، كفر ليتر مظبوط، الايميل اللي انت بعته مهندم، ما ينفعش ابقى تكنيكال رايتر والايميل اللي انا بعته تعبان معاه. لا، ما هو الفيديو بقى اللي فات احنا متكلمين على الكفر ليتر، متكلمين على الريزومي ازاي تعملها يعني فبرضه شوفوا الفيديو اللي فات. طيب دي كلها نصايح جميله جدا، تمام. طيب انت بعد 6 سنين تقريبا او 5 سنين تكنيكال رايتنج او دوكيومنتيشن بقيت جروث سبيشالست، مظبوط؟ قول لنا يعني ايه اول جروث سبيشالست، لان متخصص نمو يعني ايه متخصص نمو؟ طيب هو فعلا متخصص نمو، تحس هو واقعها مش حلو بس هو ده الواقع. انت عندك اي شركه في الدنيا بتحقق ارباح شكلها اكس، فلنفترض ان الارباح دي شكلها $1,000,000. كلمه جروث قد ايه احنا زدنا من مثلا 2022 2023 لما نقفل السنه، حققنا قد ايه نمو عن السنه اللي فاتت؟ بقى $1,100,000 كده. احنا بنتكلم في 10% نمو، 150,000 15% نمو، and so on and so forth. 150 يبقى 50% نمو. لا 1,150,000. 1,150,000. فكل التاسكس اللي انت بتشتغل عليها بتريفولف، هي بتتمحور حوالين ازاي يخلي الشركه تكسب اكتر. في حاجات مباشره جدا بتشتغل فيها، وفي حاجات غير مباشره يعني بعيده جدا. على سبيل المثال لما تيجي نتكلم انت جروث سبيشالست او انت بزنس ديفلوبر او المسميات الكتيره دي، انا راجل عايز اركز ازاي اجيب ليدز جديده، ازاي اجيب ناس جديده خالص ما تعرفش البيزنس بتاعي للبيزنس بتاعي. ده اسمه ليد. بعد ما اجيب الليد ده، دي تاسك ازاي اجيب الليدز دي مش تاسك واحده، دي تاسكات، يعني تاسكس الى ما لا نهايه. اجيبهم من على السوشيال ميديا ازاي، اجيبهم ثرو ادز ازاي، اجيبهم ثرو افيليشن ازاي. ده اول جزء. يعني مثلا ده جزء ان انا اجيب الليد. طيب حلو، جبت الليد، جميل جدا، الراجل جه ودخل واتفرج على الحاجات الموجوده، اخليه يشتري ازاي؟ كونفرجن، ان انا بحوله من راجل مجرد يعرف البرودكت بتاعي لراجل اشترى او عمل سبسكريبشن مع البرودكت بتاعي. دي جزئيه ازاي نعلي الكونفرجن، ليها تاسكات. يعني مين المسؤول عن عمل اعلانات على سبيل المثال؟ مين المسؤول ان هو يعمل اعلان او يعمل الجرافيكس والتصاميم والحاجات دي؟ هل هو الجروث سبيشالست؟ لا طبعا كجروث سبيشالست مينلي ببلان وبكريت التاسكس. يعني مثلا على سبيل المثال لا الحصر، الشركه ما عندهاش افيليت بروجرام تماما، شركه معينه ما عندهاش افيليت بروجرام. يجي الجروث سبيشالست يقول يا جدعان احنا عايزين نعمل افيليت بروجرام عشان انا شايف ان ده هيحقق ربحيه اكبر لينا. طب حلو، فكرتك جميله جدا، اتفضل روح شوف لنا هنعمل الافيليت سيستم ده شكله عامل ازاي. هنا بقى بنبتدي في الرحله الطويله، ان انا ابتدي ريسيرش الاندستري بتاعتي، الشركات المنافسه عامله افيليت سيستم شكله عامل ازاي. وللناس اللي مش عارفه يعني ايه افيليت سيستم، هو ان انا ببيع بالعموله، بمعنى ان مثلا على سبيل المثال الحصر، انا جيت قلت لك احمد بص، انت لو بعت لي الميكروفون ده هتاخد 10% من البيعه. هو ده الافيليت ماركتنج. فبالتالي اي سوفت وير موجود اونلاين سعره فلنفترض $100، ممكن الكوميشن اللي انا هاخده لو انا سوقت للبرودكت ده والناس اشترت من خلالي ممكن يوصل ل 100% واكتر من 100% في شركات معينه. دي فكره الافيليشن بشكل عام. فانا جات لي ببتدي اشوف الكومبيتيشن بيعرضوا افيليشن قد ايه. ما هو انا مثلا لو الكومبيتيشن بتدي 150% وانا عارض 10%، ليه الناس هتسوق لي وما تسوق؟ يعني من باب اولى انا عايز اعمل فلوس اكتر، فسوق اللي هيديني فلوس اكتر. فده اول ريسيرش، اشوف الماركت شكله عامل ازاي في الافيليت كوميشن، البي اوت شكلها عامل ازاي. طيب خلاص عرفت البي اوت شكلها عامل ازاي، طب هننفذ ده ازاي؟ هل انا هعمله ان هاوس؟ هل الديفلوبرز اللي موجودين عندي في الشركه هيعملوا السيستم ده ان هاوس، ولا هروح على بلاتفورم تانية واشوف البلاتفورم دي عاده بتبقى جاهزه؟ طب هياخدوا فيز مني قد ايه؟ ما انا عشان اروح اجيب
سولوشن من بره، معناها ان انا هدفع فلوس، فهياخدوا مني فلوس قد ايه؟ طب التفاصيل بتاعتي انا بقى، انا هحط قد ايه كوميشن على البيعه، ايه الرولز اللي هحطها عشان البيعه دي تبقى ليجيت وفعلا ادي للراجل ده الكوميشن. الدوكيمنت بتاعت التيرمز اند كونديشنز اللي هي اللي تعتبر ليجل دوكيمنت في نفسها، ايه التفاصيل اللي هتبقى فيها، عايز اقول للراجل اللي هيبقى افيليت ليا اللي هيبتدي يسوق لي تعمل ايه وما تعملش ايه. بس انت مش هتكتب الدوكيمنت، انت بتديها للتكنيكال رايتر يكتبها. بالظبط الفكره كلها ان انت بتقعد تبلان، يعني انت يعني الموضوع بيبقى شكله ايه، حاجه من الاثنين. ساعات كتيره جدا عايزين نعمل افيليت بروجرام والموضوع انتهى على كده، عيش ربنا معاك انت، اكسبلور وريسيرش وارجع لنا بانيشال بلان، قول لنا انت لقيت ايه، خلينا نناقشه وخلينا نشوف اذا كنا في حاجه لا مرجحينها اكتر من الثانيه. ده نوع من التاسكس ك جروث سبيشالست او بزنس ديفلوبر او ايا كان المسمى. نوع تاني من التاسكس بيبقى لا احنا عايزين نعمل ده بالظبط، انا عايزك تشرف عليه وتتاكد انت هتليد البروجكت ده وتتاكد ان الحاجات معموله بالظبط. ده في جزء كبير من البروجكت مانجمنت. جميل جدا، شغلانه حلوه والله. طيب ايه المطلوب مني علشان ابقى واحد زيك، او عشان اقدم في شغلانه كجروث سبيشالست؟ ايه المفروض اذاكره او اقراه، او ايه المطلوب مني عشان اروح اقدم على عايز اقدم مكانك؟ اعمل ايه؟ ما هنا الفكره، انت لو هفترض ان انت اوريدي شغال بقالك 2 3 4 سنين، لو انت من الاشخاص اللي انا ليا دعوه بالديبارتمنت بتاعتي بتعمل ايه وانتهى الموضوع على كده، يعني انا مثلا شغال في خدمه العملاء، انا ماليش دعوه غير بالحاجات بتاعت خدمه العملاء، ما بروحش الف على الديبارتمنتس الثانيه افهم انتوا المحاسبين انتوا بتعملوا ايه مشاكلكم ايه، من باب الدردشه من باب العلم. لو انت مش الشخص الفضولي ده اللي حابب تعرف الميكانكس بتاعت البيزنس شغاله ازاي، لا ما يعني انت لا مش لا تصلح، انت تصلح لو حطيت المجهود، بس مش هتفت، ما عندكش الفضول الكافي ان يخليك تعرف كل حاجه شغاله في الشركه ازاي. ليه لازم تبقى الشخص ده؟ بكل بساطه لان انت كبزنس ديفلوبر، خلينا نستخدم المصطلح ده، لازم تبقى قاطع على الاندستري، قاطع على الشركه وقاطع على الاندستري. على سبيل المثال لا الحصر، في ماركتنج بلاتفورمز، ايميل ماركتنج بلاتفورمز كتيره، ابلكيشنز كتيره، ميل شيمب ميل شيمب السنه اللي فاتت حصل لهم هاك، حصل لهم ان الداتا اتسرقت منهم 2 أو 3 مرات. اول السنه دي حصلت كمان مره. فلو انا كشركه بستخدم البلاتفورم دي عشان الايميل ماركتنج بتاعي، انا لازم اجري، لان انا سونر اور ليتر هيحصل ان انا هقع. ف دي مش هي الفكره كلها. كلمه قاطع على الاندستري وقاطع على الايكو سيستم ده مهم جدا، وقاطع الميكانكس الشركه من جوه شغاله ازاي. انت بتيجي بتبقى عايز تفهم الفاينانس، احنا بنكسب منين، ايه اكتر برودكتس عندنا بتكسب قد ايه. ما بقولكش تعمل البرودكتس اللي بتكسب، بس لازم ابقى عارف الجزء ده. فيتشرز معينه، ايه اكتر فيتشر الناس بتستخدمها في برودكت من البرودكتس اللي احنا بنبيعها او السيرفيسز اللي احنا بنقدمها. ده مهم جدا. خلينا احط لسته بالسكيلز. اول حاجه الفضول، ده سكيل، تبقى فضولي بنسبه كبيره جدا. تاني حاجه بتحب الارقام، لان انت في الاخر المحصله بتاعتك فلوس. انا عايز اظبط الرقم ده، فايه الحاجات اللي ممكن اعملها عشان اظبط الرقم ده. فبالتالي لو انت بتحب الداتا اناليسيس ده تبقى، مش هقول لك تبقى فولي داتا اناليست، بس على الاقل عارف انت عايز تطلع ارقام ايه وعارف تترجمها ازاي، او تقدر تطلع منها انسايت معين عشان تقدر تتصرف بيه. ايه تاني ممكن اصلا كجروث سبيشالست او راجل في البيزنس ديفلوبمنت، انت كل حاجه بتحصل انت لازم تبقى عارف هي بتحصل ليه، بتاثر ازاي. يعني مثلا هنيجي نتكلم مثلا ان احنا هنشيل الحيطه اللي ورايا دي، حلو جميل هنشيلها، ده ممكن ياثر على ايه؟ ممكن ياثر على الانتجريتي بتاعت المبنى، ممكن لا قدر الله المبنى يقع لو عملت كده. طب انا اساسا بعمل كده ليه؟ ايه الهدف؟ وهيأثر فين تاني غير الجزء ده؟ جروث سبيشالست
انت جروث سبيشالست ممكن جدا. انت لو راجل بتحب البيزنس، او راجل الميجر بتاع البيزنس، او بتحب البيزنس، تبقى جروث سبيشالست جدا. لو راجل بتحب البروجكت مانجمنت تبقى جروث سبيشالست جدا. بس ما زال لو ما عندكش الفضول ان انت تعرف الميكانكس بتاعت كل حاجه شغاله ازاي، ما مش هتفت. جميل. اصل الوظيفه دي في شيت انا بقى الناس هم اللي بيتفرجوا على الفيديو عارفينه، وهو موجود برضو، اللينك هتلاقوه تحت زر اللايك. لقيت الوظيفه دي باسماء مختلفه طبعا، وهي وظيفه لذيذه يعني. هي للناس الفضوليين فعلا واللي بيحبوا يطوروا، لان هو كل اللي بيطلب منه حاجات تطوير. انا عايزين نطور حاجه، ايه الحاجه بقى دي؟ ايا كانت مالناش دعوه بيها، ولكن ده بياخد حاجه من ستيت معينه بيوديها لستيت المفروض دايما ان هي بتبقى افضل او احسن. فالشغلانه فعلا مميزه يعني. معلش في حته عايز ازودها. انت لازم تبقى عارف في مجالات، لازم تبقى فاهم كاستمر سيرفيس جدا. اصل في الاخر العميل هو اللي بيديني فلوس. لو انا مش فاهم لو مثلا مش فاهم البيرسونا بتاعت الكلاينت بتاعي شكلها عامل ازاي، دي مصيبه. لان في الاخر هاجي اطرح فكره معينه او همشي في بروجكت، لو انا المسؤول فولي عن البيزنس ديفلوبمنت في الشركه، هطرح فكره وانا مش فاهم البيرسونا بتاعت الكلاينت بتاعي. فبالتالي لو فرضنا ان هتستهلك ريسورسز كتيره كوقت ومجهود وفلوس، في الاخر مش هتجيب نتائج. ف كاستمر سيرفيس لازم ايه تاني، حاجات كتير فعلا، حاجات كتير يعني. ال ال ما توقفش عند حته معينه في النولج بتاعت الشركه نفسها والاندستري او الايكو سيستم اللي انت شغال فيه، اعرف كل حاجه. جميل. هي جميله فعلا. طيب عندنا سؤال من على اليوتيوب. محمد خالد بيسأل بيقول انا مونتير، فهل في وظائف للوظيفه دي ولا كله تبع سكه البرمجه والمطورين والكلام ده؟ طبعا في وظائف. انت مش مبرمج وانا مش مبرمج ولا مطورين ولا طبعا في وظائف لتقريبا كل حاجه، ما عدا الشغل اللي بيستلزم ان انت تبقى موجود بشكل فيزيكال فيه. مونتير جدا. مونتير ريموتلي. معلش انا التيم بتاع البرودكشن عندي في ديزاينرز، في مونتيرز. مين الراجل اللي هيعمل الاعلان اللي هنحطه على فيسبوك، هنحطه على يوتيوب؟ راجل مونتير او جرافيك ديزاينر او بالظبط، او راجل بيعمل اعلانات على الفيسبوك، ده راجل متخصص جوجل ادز. لو متخصص بس في انه يعمل جوجل ادز، في شغلانه دي مع دي هتلاقوها فيديوهات برضو والله على حسب الشركه. في شركات بتحب جوكر، ابقى جوكر في الحته بتاعتي ماركتنج. انا قاطع على الماركتنج كله. وفي شركات لا، انا عايزك بس تعمل الجزء ده ومالكش دعوه باي حاجه تانية. بس في شغل تقريبا في كل مجال ريموتلي. طيب محمد برضو بيسأل بيقول هل هي المرتبات دي بجد؟ طيب انا فاهم ليه ده. هو السؤال هو مستعجب، مرتب كبير جدا ازاي كده؟ حلو، انت دلوقتي شغال ريموتلي، فبالتالي ده مش مقيد بالشغلانه الحد الادنى والاقصى ليها في مصر. خلاص انسى الحد الادنى والاقصى ليها في مصر، خلينا نروح للحد الادنى والاقصى ليها عالميا. لان الشغل بتاعك بيروح لشركه لوكيتد في امريكا، في مكان في اوروبا، في مكان في الصين. فاكوردنجلي الناس دي هي الدخل بتاعها بالدولار، بتكسب بالدولار. فبالتالي لو هو بيكسب $1,000,000 والشركه هنا بتكسب $1,000,000 ومتوسط المرتبات بتاع الشركه اللي بتكسب $1,000,000 دي كان في حدود 3-4,000 جنيه، طبيعي ان الشركه اللي بتكسب $1,000,000 يبقى متوسط المرتبات بتاعتها 3-4,000 دولار. ففكره ان انت مش منوط، انت ما بتشتغلش في الماركت المحلي، انت بتشتغل في الماركت العالمي. فبالتالي التقييم بتاعك بيبقى تقييم جلوبال، مش ناشونال، مش جوه، مش لوكال، مش جوه البلد يعني. بجد بجد والله عادي بنقبض. طيب نكمل بقيه سؤال محمد. هل لازم لغه انجليزيه ما فيهاش غلطه ولا المهم ان انا افهمهم ويفهموني؟ السؤال مش واضح قوي، بس هتكوميونيكيت written وفيربال مظبوط. المهم تفهمهم ويفهموك جدا، سواء كان مكتوب او من خلال محادثه في ميتينجز ما الى ذلك. بس يا دوبك
يعني مش عارف دايما. بص، ما هو انا فاهم السؤال ده برضو جاي منين. السؤال ده، الاسئله دي كلها نابعه من تخوفات او شك، او السؤال ده نابع من تخوف ان انا الانجليزي بتاعي على قدي جدا. طيب انت هو الانجليزي بتاعك ده هتستخدمه في ايه؟ انا محتاج منه ايه؟ محتاج اتواصل مع الناس اللي معايا عشان افهمهم انا عملت ايه في الشغل، وفي نفس الوقت افهم منهم هم طالبين مني ايه، ولو انا طالب من حد تاني شغل اقدر افهمه ده. طالما ده واضح جدا، ما انسى الاكسنت، انسى ان انت مهزوز من جوه، لا انسى كل حاجه. تعرف تعمل ده كويس، ذاتس ات، اشتغل. بس كده صح كده. طيب اخر جزء من السؤال، هل محتاجين حد خارج الطبيعه ولا عادي ممكن حد متوسط او حد يجيد الوظيفه وخلاص؟ لا، ما هو هنا الكومبيتيشن، لسه كنا بنتكلم في ان الكومبيتيشن انت بتكمبيت جلوبالي، يعني مش الكومبيتيشن مش شكلها اللوكال ماركت. هي 1000 قبل 2020 كان فعلا الموضوع اسهل بكتير من دلوقتي. اكيد الكومبيتيشن كانت اقل بكتير، لان الحته بتاعت كورونا خلت الناس كلها في ناس راحت تشتغل من البيت، وفي ناس للاسف فقدت شغلها. فكل الناس اللي فقدت شغلها دي زحمت الماركت ريموتلي. انا عايز اوفر لقمه عيش، فهشتغل ايه؟ هشتغل ريموتلي، لان الشركات خلاص كلها قفلت او قللت ال الناس اللي عندها عشان تقلل المصاريف and so on and so forth. جوجل 15000 واحد لسه طالع الاسبوع اللي فات. فهنا الفكره ان يا دوبك بتعرف تعمل الشغلانه، ما افتكرش ان انت هتتقبل اصلا. لا، لازم تبقى بتعملها بالقدر اللي يسمح لك تشتغل في الشركه دي. شكله عامل ازاي القدر ده؟ قيس نفسك. هنا الفكره، يعني انا مثلا انا التكنيكال رايتر، لو انا بقدر اكتب من تارجت شركه اكس، لو انا بعرف اكتب بنفس الاسلوب بنفس الطريقه، عندي نفس الكواليتي اللي تخليني ابروديوس اطلع دوكيمنت زي دي، هتقبل. ده يعني ده منطقيا. لو انا فيديو اديتور، فيديو بروديوسر، بقدر اطلع كونتنت زي اللي موجود عندكم على اليوتيوب شانل وموجود عندكم على سوشيال ميديا شانلز، هتقبل. بس مستوايا ما دون ذلك، ما اقدرش اعمل النوعيه دي من الشغل، مش هتقبل. طيب سؤال تاني من أسامة، ازاي بتستلم راتبك بشكل مستمر بدون اي مضايقات من البنوك؟ هي ما بيبقاش فيه مضايقات من البنك في الاخر خالص. اللي يهمه مصدر الفلوس جايه منين. دي بكل بساطه بتتحل. البنك بيتصل بيك بيقول لك انت دلوقتي بيجي لك فلوس بالدولار او باليورو او ايا يكن العمله اللي انت بتقبض بيها. مصدر الفلوس دي ايه؟ بكل بساطه بتروح للاتش ار ديبارتمنت عندك في الشركه، تطلب منهم والله الامبلويمنت ليتر عشان موجه للبنك. انا عايز اللاتر ده عشان اديه للبنك، عشان البنك يعرف ان الفلوس دي مصدرها شغلي، وده سالري بيرول حاصل. فبمجرد ما بقدم الدوكيمنت دي للبنك، المشكله دي بتتحل، لان حصل وفي مرتب من المرتبات عطل معايا، وكان ده كل المطلوب بس الدوكيمنت دي. انا بعت الورقه بتاعتي على الواتساب لموظف في البنك مبدئيا. بس اي طريقه، مش مهم الطريقه. طيب أسامة بيكمل، عدد ساعات العمل في الشركات دي 8 ساعات زي المعتاد ولا اكتر ولا اقل؟ هو الطبيعي 8 ساعات. كده مش المفروض ان انت تشتغل فوق ال 40 ساعه. حتى الكونتراكت 40 ساعه في اليوم ولا 40 ساعه في الاسبوع. 40 ساعه في الاسبوع، اللي هو 5 ايام شغل 8 ساعات في اليوم. احيانا ده طبيعي جدا، سواء كنت بتشتغل ريموتلي او لوكالي في شركه. بتحتاج تشتغل اكتر شويه. ساعات بتحتاج تشتغل مفيش شغل فبشتغل اقل شويه. الطبيعي 8 ساعات، بس مش هتقعد تشتغل 12 ساعه. يعني لو سؤاله متخيل ان انا لازم اقعد طول اليوم شغال، لا طبعا. ولو سؤاله كان الفكره اللي في دماغه ان انا اقعد اشتغل ساعتين وصباح الفل واتكل على الله اشوف انا هعمل ايه، لا طبعا. انت عندك شويه شغل لازم تخلصهم. خلصتهم في ساعه، خلصتهم في 10، دول محتاج تخلصهم. لان الشركات في على حسب نوع الشركه، في شركات بتستخدم سوفت ويرز بتاعت تايم تراكنج. يعني الشركه اللي انا شغال فيها لازم لما بقعد بتراك التايم، والتايم تراكر ده بياخد سكرين شوتس انا شغال في ايه، الاكتيفيتي ليفلز بتاعت الشغل عامل ازاي، ما الى ذلك. لا، في شركات تانية شغاله من غير تايم تراكرز، بيحاسبوك على KPIs على سبيل المثال لا الحصر.
انت شغال سبورتر، انت محتاجين منك ان انت تحل عدد تيكتس معينه في اليوم. انت شغال ديفلوبر، والله انا محتاج التاسك دي الديدلاين بتاعها شكله عامل كده. ف يعني هي ماجرد، انت مقاس بشكل او باخر. بالانتاج بتاعك. بالظبط، يا اما هقيس بعدد ساعات العمل، يا اما هقيسك بالانتاجيه، بس كده كده لازم هتتقاس. بس بالظبط، لان زي ما محمد بيقول، انا اشتغلت في شركه كان في عدد تاسكات او عدد حاجات بعملها. هو نعم انا ممكن ما اعملهاش في يوم، ولكن في اخر الشهر بتعوض. يعني في ايام ممكن مالكش نفس تشتغل او قللت في الشغل شويه، ولكن في اخر الشهر هنقول سي مثلا 100 تاسكايه او 100 تيكت او ايا كانت 100 ايه، عملت في يوم 10، في يوم 5، اليوم اللي بعديه اعمل 10 او 5 زياده علشان اعوض اليوم اللي قبليه. ولكن في اخر الشهر اكيد في تيم ليدر فوقيك، او في مانجر، او في تيم ليد فوق التيم ليد ده، فالموضوع ما بيبقاش لا مش عشوائي، مش عشوائي نهائي. اكيد مش عشوائي. طيب هي كده الاسئله خلاص، فانا حابب اشكر محمد. شكرا يا محمد، انت تعبناك النهارده، قعدنا معاك حبه حلوين خالص. ويا جماعه لو في اي سؤال خاص سواء بمحمد اللي اتكلم عنه في التكنيكال رايتنج او حتى في الجروث سبيشالست، سيبولي في الكومنتات وانا هسال محمد وهرجع ارد عليك. ولو انت شغال ريموتلي وشايف الفيديو ده وحابب نعمل انترفيو سوا مع بعض، برضو يا ريت تتواصل معايا. لو شغال في مجال معين عايز تفيد غيرك، تواصل معايا وهنعرف نظبط موضوع الانترفيو ده. وقولوا لي في الكومنتات لو عايزين نعمل انترفيوز مع ناس شغاله في مجالات معينه. لو عجبك الفيديو يا ريت تعمل لايك، لو مش مشترك على القناه يا ريت تشترك، وان شاء الله اشوفكم في فيديوهات جايه.